السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم جميعا أبنائي الطلاب الأعزاء. لقاءنا اليوم بعنوان الطبيعة القانونية للتحكيم، وهنا بنحكي عن الإطار القانوني لعملية التحكيم. في البداية بنأكد كمدخل عام أن التحكيم في العصر الحديث قد بدأ يأخذ منحنى جديدا، بحيث أخذت الدولة تتولى تنظيم شؤون التحكيم وتشرف عليه وتتولى تنفيذ الأحكام التي تصدر عن المحكمين بواسطة السلطة التي تتمتع بها، بحيث أصبح التحكيم قريبا نسبيا من القضاء ولا يختلف عنه إلا من حيث اختيار المحكمين وسرعة الفصل في النزاعات. واضح بشكل عام في هذا المدخل أنه في هناك تطور، هذا التطور تخللوا مزيد من الاهتمام والرعاية لعملية التحكيم، وتمثل ذلك في إيجاد إطار قانوني ناظم له. وقد اختلفت الآراء حول تحديد الطبيعة القانونية للتحكيم، وعليه ذهب اتجاه إلى القول بالطبيعة التعاقدية له، بينما ذهب اتجاه آخر إلى ترجيح الطبيعة القضائية. وفي حين وقف اتجاه ثالث موقفا وسطا بين الطبيعتين السابقتين، حيث يرى أصحابه أن للتحكيم طبيعة مختلطة أو مزدوجة، بالإضافة إلى أن ذلك اتجاه أو هناك اتجاه رابع يرى أصحابه أن للتحكيم طبيعة خاصة ومستقلة. لاحظوا معي في هناك العديد من الآراء. أولا، الرأي الأول نظر إلى أن للتحكيم طبيعة تعاقدية. رأي آخر رجح بأن له طبيعة قضائية. رأي ثالث وقف موقف وسط بين الطبيعتين السابقتين، ورأى أصحاب هذا الاتجاه أن للتحكيم طبيعة مختلطة ما بين القانونية والقضائية. اتجاه أيضا أو رقم 4، اتجاه رابع يرى أن للتحكيم طبيعة خاصة ومستقلة به. نيجي للطبيعة الاتفاقية أو التعاقدية لمهمة التحكيم. لقد شاعت هذه النظرية منذ القدم، ووجدت لها بعض الأنصار المؤيدين في الفقه العربي، وتستند على أن التحكيم نظام عبارة عن هرم تتمثل قاعدته في الاتفاق وقمته بالحكم الصادر عن المحكم. إذن هذه حسب هذه الطبيعة والنظرة، التحكيم عبارة عن هرم له رأس وله قاعدة. القاعدة تتمثل في الاتفاق وقمته بالحكم الصادر عن المحكم، وأن هذا الحكم الذي هو نتاج طبيعي لهذا العمل الاتفاقي نشأ إذ يعتبر عنصرا تبعيا في هذه العملية، وأن عدم وجود اتفاق تحكيم يعني عدم وجود خصومة ومحكم، لأن الاتفاق أسباب نشأته وجود الخصومة ووجود محكم، خصومة بين طرفين. التحكيم نظام ذو طبيعة قضائية. يتجه أنصار هذا الاتجاه أو المذهب إلى اعتبار التحكيم طريق قضائي لفض النزاع بين أطراف الخصوم، وأن وظيفة المحكم عبارة عن وظيفة قضائية، وجميع ما يصدر عنها تعتبر أعمالا قضائية. ولكن أنصار هذا المذهب لا يعتمدون كليا على سند اتفاق التحكيم، وإنما بصورة أساسية أيضا بالغرض المقصود من التحكيم. النظرية المختلطة للتحكيم. يذهب هذا الاتجاه إلى أن التحكيم ذو طابع مختلط منذ البداية، ويتكون من عنصر اتفاقي في أصله وعنصر قضائي في وظيفته. وفقا لرأي البعض يعتبر التحكيم في الحقيقة ليس اتفاقا محضا ولا قضاء محضا، وإنما هو نظام يمر في عدة مراحل لكل منها طابع مختلف، لأنه في أوله اتفاق وفي وسطه إجراء وفي آخره حكم. لذلك يأخذ طبيعة مختلطة أو مركبة، كونه يبدأ باتفاق الخصوم وينتهي بحكم قضائي. نظرية استقلال التحكيم أو الطبيعة المستقلة لمهمة التحكيم. وفقا لهذا المذهب أو الاتجاه، فإن من الطبيعة أن مهمة التحكيم والطبيعة القانونية للتحكيم لا يمكن أن تتحدد بمعزلة عن هدف التحكيم،
ومنفعته الواقعية، أي تلك الضمانات التي بموجبها لا يتجه الأطراف إلى المحكمة القضائية، ومفضلين عوضا عنها اللجوء إلى التحكيم. إضافة إلى ذلك تبيان طبيعة نشاطه الجوهري وطبيعة أهدافه. نيجي إلى استكمال لهذه النظرية. بناء على ما تقدم يمكن القول بأن النظرية القائلة بأن التحكيم ذو طبيعة مختلطة تميل إلى المنطقية الواقعية، وذلك لعدم إهمالها لأي مرحلة من مراحل التحكيم المختلطة، وكذلك لطبيعة التحكيم بحد ذاتها التي تجمع بين العنصر القضائي الخاص والعنصر القانوني الذي ينظمها، ويتم اللجوء إليه عند الحاجة، وبدوره يعطيه القوة الإلزامية لتنفيذ ما يرشح عنه من قرارات. الاتفاقيات الدولية والإقليمية والقوانين المنظمة للتحكيم. هناك الكثير من القوانين والاتفاقيات الدولية التي تعقد بين الدول والمنظمات الدولية والإقليمية لاعتماد التحكيم أساساً لفض النزاعات بين الدول، ويتم النص في المعاهدات الدولية باللجوء إلى التحكيم عند وجود خلاف، سوف يتم تناول أهم تلك المعاهدات. يعني صاغت الدول على مجموعة من الاتفاقيات والمعاهدات والقوانين التي تنص على ضرورة اللجوء إلى التحكيم عند وجود خلاف فيما بينهم. 1. اتفاقية أو بروتوكول جنيف لسنة 1923 واتفاقية جنيف لسنة 1927. تعد عصبة الأمم أولى الجهات التي اهتمت بموضوع التحكيم التجاري الدولي، إيمانا منها بأن تيسير التحكيم التجاري يساعد في تقارب الشعوب، وقد أسفرت جهودها عن إبرام وثيقتين دوليتين: وثيقة جنيف بتاريخ 26 سبتمبر 1923 بشأن شروط التحكيم، واتفاقية جنيف بتاريخ 26 سبتمبر لسنة 1927 بتنفيذ قرارات التحكيم الأجنبية. وفق بروتوكول جنيف فإن الدول المتعاقدة تركت للمتعاقدين حرية اختيار القانون الواجب التطبيق عند البدء في إجراء التحكيم. يعني بمعنى إجراء التحكيم يجب أن تستند إلى قانون معين. تركت هذه الاتفاقية خيارات أمام المختصمين أو المتعاقدين على التحكيم في تحديد ما هو هذا القانون. وأما الاتفاقية فقد نصت موادها على اعتراف كل دولة متعاقدة بحجية قرار التحكيم الذي يصدر في إقليم أي دولة متعاقدة. 2. اتفاقية نيويورك 1958. تم إقرار اتفاقية أو هذه الاتفاقية الخاصة بالاعتراف وتنفيذ أحكام المحكمين من قبل مؤتمر الأمم المتحدة الخاص بالتحكيم التجاري الذي انعقد في مدينة نيويورك 1958. ومن ناحية الاعتراف بأحكام المحكمين وتنفيذها، تعد هذه الاتفاقية أفضل ما تم التوصل إليه، كونها تعتبر بمثابة تعديل كبير بالنسبة لاتفاقية جنيف للعام 27 وبروتوكول جنيف 23. يعني هذه تعتبر أهم الاتفاقيات لأنها تضمنت إجراء تعديلات على جنيف وجنيف 27 وجنيف 23. وعليه فقد أصبحت هذه الاتفاقية الركيزة الأكثر أهمية التي يستند إليها صرح التحكيم الدولي، وتضمنت في نصها على أن الحكم الصادر في دولة معينة حتى لو لم تكن طرفا في اتفاقية نيويورك فإنه يكون واجب التنفيذ بواسطة أي دولة أخرى تكون طرفا في الاتفاقية. الاتفاقية الأوروبية للتحكيم الدولي سنة 61. لم يقتصر دور هذه الاتفاقية على معالجة مسألة الاعتراف وتنفيذ أحكام التحكيم، بل جاءت لتعالج كافة المسائل التي يثيرها التحكيم، بدءا باتفاق التحكيم لحين تنفيذ الحكم أو رفضه. وتتميز هذه الاتفاقية بإطلاق حرية الأطراف في اختيار المحكم. إذن كمان أيضا هذا اتفاقية أوروبية عام 61. هذه الاتفاقية لم تقتصر على معالجة الاعتراف وتنفيذ أحكام التحكيم، بل جاءت لتعالج كافة المسائل التي يثيرها التحكيم، بدءا باتفاق التحكيم لحين تنفيذ الحكم أو رفضه. وتتميز هذه الاتفاقية
بإطلاق حرية الأطراف في اختيار المحكمين، وتنظيم عملية التحكيم، واختيار القانون الواجب التطبيق على موضوع النزاع، وتعيين مكان التحكيم. ومما يجدر ذكره أن الانضمام إليها لا يقتصر فقط على الدول الأوروبية، حيث لم تتضمن نصوصها حظر أي دولة أخرى غير الدول الأوروبية الانضمام عليها، يعني أعطت مجال لدول أخرى غير الدول الأوروبية للانضمام. أما بالنسبة للاتفاقيات العربية فيوجد أكثر من اتفاقية تعنى بالتحكيم، ولكن إحدى أكثر الاتفاقيات اهتماما بالتحكيم هي اتفاقية عمان العربية للتحكيم التجاري. إيمانا من الدول العربية بأهمية إيجاد نظام عربي موحد للتحكيم التجاري، أقر مجلس وزراء العدل العرب في دورته الخامسة في 14 إبريل 87 اتفاقية عمان العربية للتحكيم التجاري، ونصت المادة الثانية من هذه الاتفاقية على المنازعات التجارية الناشئة بين أشخاص طبيعيين أو معنويين أيا كانت جنسياتهم، يربطهم تعامل تجاري مع إحدى الدول العضو في هذه الاتفاقية أو أحد أشخاص، أو أن تكون مقارا رئيسية فيها. وكان الاتفاقية دور هام تمثل بتكليف مجلس إدارة المركز العربي للتحكيم بإعداد قائمة سنوية بأسماء المحكمين مؤلفة من أشخاص من رجال القانون المعتبرين وذوي الأخلاق الحسنة والسمعة الطيبة. وأضيفت إلى هذه الاتفاقية أن أداء المحكمين اليمين أمام رئيس المركز أو من ينوب عنه قبل قيامهم بتأدية مهامهم المنوطة به. وفيما يتعلق بالقوانين الدولية المنظمة للتحكيم التجاري الدولي، فيعتبر أهمها قواعد وقانون اليونسترال، وفيما يلي نبذة مختصرة عنه. تعتبر قواعد وقانون اليونسترال من أهم القوانين الدولية المنظمة للتحكيم التجاري الدولي، حيث أولت لجنة القانون التجاري الدولي التابعة للأمم المتحدة خلصة أهمية خاصة للتحكيم التجاري الدولي، فوضعت في عام 1976 قواعد التحكيم المعروفة باسمها يونسترال، وهي قواعد استرشادية يهتدي بها في حل منازعات التحكيم الخاصة الناشئة لعقود التجارة الدولية. كما أن اللجنة المذكورة قد أعدت قانونا نموذجيا للتحكيم التجاري الدولي من قبل مجموعة عمل خلال 5 دورات من عام 1981 إلى عام 1985، حيث أقرته اللجنة في 12/6/1985. ومن سماته أنه عالمي النشأ، حيث شارك في تحضيره ممثلون لما يزيد عن 50 دولة من مختلف الأنظمة القانونية والاقتصادية. المنظمات والمراكز المعنية بالتحكيم تنتشر بشكل كبير في جميع أنحاء العالم المنظمات المعنية بشؤون التحكيم، حيث أن هناك أكثر من 170 منظمة تشتغل أو تعمل بالتحكيم التجاري الدولي، ولكل منظمة لائحة تحكيم تشتمل على القواعد التي تتبعها وتلتزم بها في عملية التحكيم. جميعها تهدف إلى تحقيق غاية واحدة، هي تيسير التحكيم على المنشآت التجارية رغم اختلاف القواعد التي تنظم عملية التحكيم. من أمثلة هذه المنظمات والمراكز على المستوى الدولي غرفة التجارة الدولية بباريس ICC، جمعية التحكيم الأمريكية AAA، لجنة التحكيم التجاري الأمريكي IAC، مركز تسوية منازعات الاستثمار بواشنطن يعني بأمريكا ICSID، محكمة لندن للتحكيم الدولي LSIA، غرفة ستوكهولم للتجارة SCC، مركز التجارة الإقليمي للتحكيم التجاري الدولي SRSICA، CRCICA، جهاز تسوية المنازعات بمنظمة التجارة العالمية DSP، إلى آخره. هذا نموذج من المنظمات والمراكز التي تمارس عملية التحكيم، وسوف نسلط الضوء ببعض من الإيجاز على بعض أهم هذه المنظمات والمراكز على النحو التالي.
المركز الإقليمي للتحكيم التجاري بالقاهرة، أنشأ هذا المركز بالقاهرة عام 1978، حيث كانت اللجنة الاستشارية القانونية الآسيوية الأفريقية قد قدمت في دورتها اللجنة الاستثمارية القانونية في دورتها التي عقدت في بغداد عام 1977 تقريرا حول إنشاء مراكز تحكيم إقليمية. وفي دورتها التالية المنعقدة في الدوحة عام 78 قررت إنشاء مركزين إقليميين، أحدهما في كوالالمبور ماليزيا والثاني بالقاهرة. والهدف من إنشائه هو إتاحة التحكيم تحت إشرافه والنهوض بالتحكيم التجاري الدولي في المنطقة. غرفة التجارة الدولية في باريس. كان لغرفة التجارة الدولية في باريس السبق في إنشاء مركز دولي في التحكيم يتمتع بالسمعة القانونية في حل المنازعات التجارية، وذلك منذ إنشاء محكمة التحكيم التابعة للغرفة بالعام 23. ولقد ظلت هذه المحكمة تعمل كمحكم دولي بين الأطراف المتخاصمة ذات العلاقة الدولية وذات الجنسيات المختلفة في مجال العلاقات التجارية الدولية. محكمة لندن للتحكيم الدولي. نتيجة لطول الزمن الذي كان يأخذه الفصل في القضايا المعروضة أمام المحاكم القضائية، ناقش عدد من رجال الأعمال والتجار في العام 1883 بلندن كيفية الإسراع في الفصل وإصدار الأحكام في هذه القضايا، حيث أن طول مدة الفصل بها كان يسبب ضررا لأصحاب الحقوق من المنتقدين، ومن هنا جاءت فكرة تأسيس محكمة لندن كبديل لحل النزاعات. تقريبا هذا كان ملخص موجز للقاء اليوم، والذي ارتبط بحول الطبيعة القانونية للتحكيم، وهذا مهم. واضح أن هناك لا يوجد طواسم مشتركة، هناك اجتهادات في هذا الجانب، لأنه في هناك اختلاف في الآراء لدى الكتاب والباحثين والممارسين حول تحديد الطبيعة القانونية للتحكيم. وزي ما حكينا سابقا أن هناك آراء متعددة. رأي وصف أو حدد التحكيم بأنه طبيعة تعاقدية، رأي آخر رجح إلى أنه طبيعة قضائية، رأي ثالث قال هو وسط بين الطبيعتين السابقتين، اتجاه رابع أن للتحكيم طبيعة خاصة ومستقلة به. وأعطينا شرح موجز وملخص عن كل فكرة. أنه الطبيعة الاتفاقية التعاقدية لمهمة التحكيم هذه معروفة منذ القدم، وجدت لها بعض الأنصار في الفقه العربي، واستندت على أن التحكيم نظام عبارة عن هرم قاعدته في الاتفاق وقمته بالحكم الصادر عن المحكم، وأن هذا الحكم هو نتيجة طبيعي لهذا العمل الاتفاق، إذ يعتبر عنصرا تبعيا في هذه العملية، وأن عدم وجود اتفاق تحكيم يعني عدم وجود خصومة ومحكم. التحكيم أيضا ذو طبيعة قضائية، قلنا تعاقدية الآن لا، نشوف الاتجاه الثاني أنه ذو طبيعة قضائية. مؤيدين هذا الاتجاه اعتبروا التحكيم طريق قضائي لفض النزاع بين أطراف الخصوم، وأن وظيفة المحكم عبارة عن وظيفة تتسم بالشكل القضائي، يعني هي عبارة عن وظيفة قضائية. اهتموا جدا بهذه الفروقات ما بينهم أبناء الأعزاء، وأن جميع ما يصدر عن عملية التحكيم تعتبر أعمال قضائية. ولكن أنصار هذا المذهب لا يعتمدون كليا على سند اتفاق التحكيم، وإنما بصورة أساسية بالغرض المقصود أو الهدف من التحكيم. نيجي للاتجاه الثالث والذي يعتبر أن الطبيعة مختلطة. أنصار هذا الاتجاه يعتبرون أن التحكيم ذو طابع مختلط منذ البداية، ويتكون من عنصر اتفاقي في أصله وعنصر قضائي في وظيفته. هذا أهم ما يميز الشكل أو النظرية المختلطة للتحكيم. ننتقل كمان أيضا إلى الجزء الرابع حسب وهو بعنوان نظرية استقلال التحكيم، يعني الطبيعة المستقلة لمهمة التحكيم. حسب هذا الاتجاه أو النظام أو النظرية، فإن من الطبيعة أن مهمة التحكيم والطبيعة القانونية للتحكيم لا يمكن أن تتحدد
بمعزل عن هدف التحكيم ومنفعته الواقعية، أي أن تلك الضمانات التي بموجبها لا يتجه الأطراف إلى المحكمة القضائية، ومفضلين عوضا عنها اللجوء إلى التحكيم، إضافة إلى ذلك تبيان طبيعة نشاطه الجوهري. يعني توجه الأطراف أو المتخاصمين إلى التحكيم يجب أن يمنعهم من التوجه إلى القضاء في نفس الوقت. وحتى إذا كان في هناك قضايا مقامة بين الطرفين واتفقوا إلى التحكيم، يجب وقف القضايا ذات العلاقة ما بين الطرفين إلى حين الانتهاء من التحكيم. بناء على ما تقدم، يمكن القول بأن النظرية القائلة بأن التحكيم ذو طبيعة مختلطة تعتبر أكثر موضوعية وتميل إلى الواقعية بشكل أكبر، وذلك لأنها لم تهمل أي مرحلة من مراحل التحكيم، حيث أن طبيعة التحكيم بحد ذاتها تجمع بين العنصر القضائي الخاص والعنصر القانوني الذي ينظمه، ويتم اللجوء إليه عند الحاجة، وبدوره يعطي القوة الإلزامية لتنفيذ ما يرشح عنه من قرار. أيضا كما ذكرنا الاتفاقيات الدولية والإقليمية والقوانين المنظمة. طبعا انطلاقا من زيادة الاهتمام بعملية التحكيم، أصبح في هناك اتفاقات على المستوى الدولي وقوانين أيضا ناظمة لعملية التحكيم على المستوى الدولي. فكثير من القوانين والاتفاقيات الدولية التي تعقد بين الدول والمنظمات الدولية والإقليمية لاعتماد التحكيم أساسا لفض النزاعات بين الدول، ويتم النص في المعاهدات الدولية باللجوء إلى التحكيم عند الخلاف. وسيتم، ومن أهم المعاهدات والاتفاقيات في هذا الجانب نذكر: 1. بروتوكول جنيف بسنة 23 واتفاقية جنيف 27. وحكينا أن عصبة الأمم كانت من أولى الجهات التي اهتمت بموضوع التحكيم التجاري، وبالتالي صدرت وثيقة في جنيف في سنة 23 ووثيقة أخرى في سنة 27 بشأن تنفيذ قرارات بشأن شروط التحكيم وتنفيذ القرارات الصادرة عن التحكيم. أيضا وفق بروتوكول جنيف فإن الدول المتعاقدة تركت للمتعاقدين حرية اختيار القانون الواجب التطبيق على إجراءات التحكيم. يعني تركت للأشخاص أو المتخاصمين أو المتعاقدين أن يختاروا القانون الذي يشكل مرجعا أساسيا تبنى عليه إجراءات التحكيم. وأما الاتفاقية فقد نصت موادها على اعتراف كل دولة متعاقدة بحجية قرار التحكيم الذي يصدر في إقليم أي دولة متعاقدة. 2. اتفاقية نيويورك، وهذه الاتفاقية كانت في العام 1958. تم إقرار هذه الاتفاقية الخاصة وهي تختص بالاعتراف وتنفيذ أحكام المحكمين من قبل مؤتمر الأمم المتحدة الخاص بالتحكيم التجاري الدولي الذي انعقد في مدينة نيويورك في العام 58. ومن ناحية الاعتراف بأحكام المحكمين وتنفيذها، تعد هذه الاتفاقية أفضل ما تم التوصل إليه في هذا الجانب، لأنها شكلت تعديل على، خلينا نقول، بعض الجوانب التي احتاجت إلى التعديل في وثيقة جنيف المعدة في العام 23 والمعدة في العام 27. ثالثا الاتفاقية الأوروبية للتحكيم الدولي سنة 61. هذه الاتفاقية وسعت مجال اختصاصها، حيث أنه لم يقتصر دورها على معالجة مسألة الاعتراف وتنفيذ أحكام التحكيم أو الصادرة عن عملية التحكيم، بل تطرقت لمعالجة كافة المسائل التي يثيرها التحكيم، بدءا باتفاق لحين تنفيذ الحكم أو رفضه. وتتميز هذه الاتفاقية بإعطاء مزيدا من الحرية بشكل مطلق أو إطلاق حرية الأطراف في اختيار المحكمين وتنظيم عملية التحكيم واختيار القانون الذي سيتم الاستناد إليه في موضوع النزاع وتعيين مكان التحكيم إلى آخره من هذه الجوانب. فأعطى الدور ومساحة كبيرة جدا من الحرية للأطراف. أما فيما يخص
الاتفاقيات على المستوى العربي فهناك أكثر من اتفاقية تعنى بشؤون التحكيم، ولكن أهم الاتفاقيات التي تمت بهذا الجانب اتفاقية عمان الكبرى للتحكيم التجاري. وقد جاءت هذه الاتفاقية إيمانا من أن الدول العربية تحتاج إلى نظام موحد للتحكيم التجاري، فاتفق الوزراء العرب في عمان في العام 87 في اتفاقية عمان العربية للتحكيم التجاري. نص هذا الاتفاق على ضرورة تكوين مراكز للتحكيم التجاري للنظر في المنازعات التجارية الناشئة بين الأشخاص الطبيعيين أو المعنويين أيا كانت جنسياتهم. وكان لهذه الاتفاقية دور هام تمثل في تكليف مجلس إدارة المركز العربي للتحكيم بإعداد قائمة سنوية بأسماء المحكمين مؤلفة من أشخاص من رجال القانون المعتبرين والمؤهلين وذوي الأخلاق والسمعة الطيبة. وأضيف إلى هذه الاتفاقية أن أداء المحكمين اليمين أمام رئيس المركز. أما فيما يتعلق بالقوانين الدولية المنظمة للتحكيم التجاري الدولي فيعتبر أهم هذه القواعد أو القوانين يونسترال، وفيما يلي مقدمة موجزة وملخصة عن هذا القانون. تعتبر قواعد أو قانون يونسترال من أهم القوانين الدولية المنظمة للتحكيم التجاري الدولي، حيث أولت لجنة القانون التجاري الدولي التابعة للأمم المتحدة أهمية خاصة للتحكيم التجاري، وضعت في العام 76 قواعد التحكيم المعروفة باسمها والتي أطلق عليها يونسترال، وهي قواعد استرشادية يتم الأخذ بها والاهتداء بها والاسترشاد بها في حل المنازعات الناشئة عن عقود التجارة الدولي. كما أن هذه اللجنة المذكورة أعدت قانونا نموذجيا للتحكيم التجاري الدولي في هذا الشأن. المنظمات والمراكز المعنية بالتحكيم تنتشر بشكل كبير في جميع أنحاء العالم. المنظمات المعنية بشؤون التحكيم، حيث أن هناك أكثر من 127 منظمة تشتغل بالتحكيم التجاري الدولي، ولكل منظمة لائحة تحكيم تشتمل على القواعد التي تتبعها في 127 منظمة تشتغل بالتحكيم التجاري الدولي. طبعا لكل منظمة لائحة تحكيم. هذه اللائحة المتعارف عليه أبناء الطلاب الأعزاء أن لها مجموعة من القواعد تطبق أثناء إجراء عملية التحكيم، جميعها تهدف إلى تحقيق غاية واحدة، وهي تطبيق التحكيم على المنشآت التجارية رغم اختلاف القواعد الناظمة لعملية التحكيم. طبعا هناك المنظمات عديدة على المستوى الدولي زي ما هي موجودة عندكم هان، بالإمكان أيضا إخراجها من باب الاطلاع والدراية والمعرفة وتحسين الثقافة في هذا المجال. من أهم غرفة التجارة الدولية بباريس، وهي من أكثرها شهرة. نيجي أيضا من المراكز والمنظمات التي تمارس عملية التحكيم المركز الإقليمي للتحكيم التجاري بالقاهرة. أنشئ هذا المركز في القاهرة بالعام 78، وجاء إنشاؤه بعد اجتماع اللجنة الاستثمارية القانونية الآسيوية الأفريقية في دورتها في العام 77، واتفقت هذه أو كان من مخرجات هذا الاجتماع إنشاء مراكز تحكيم إقليمية، فعملوا مركز بالقاهرة ومركز في ماليزيا في العاصمة كوالالمبور. هذا كله يعني يصب في اتجاه أبناء الأعزاء إلى مدى زيادة الاهتمام على عملية التحكيم. وإحنا عارفين أيضا كل ما زادت عمليات التبادل التجاري
والتعاملات في مجال المال والأعمال، كل ما نشأ أيضا خلافات الأمر الذي يستوجب تطوير وتحسين دور عملية التحكيم. زي ما حكينا، نظرا للمميزات التي تقوم بتحقيقها، وعلى رأسها هو توفير الجهد والوقت. أيضا من مراكز غرفة التجارة الدولية في باريس. طبعا هذه الغرفة كان لها الدور الأهم والسبق في إنشاء مركز دولي في التحكيم، تتمتع بسمعة يعني قانونية محترمة على المستوى الدولي في حل النزاعات التجارية، منذ إنشاء محكمة التحكيم التابعة للغرفة عام 23. وظلت هذه المحكمة تعمل كمحكم دولي بين الأطراف المتخاصمة ذات العلاقة الدولية وذات الجنسيات المختلفة في مجال العلاقات التجارية. أيضا أن محكمة لندن للتحكيم الدولي، نتيجة لطول الزمن الذي كان يأخذ الفصل في القضايا أو في المنازعات المنظورة أمام المحاكم القضائية، قام مجموعة من رجال الأعمال والتجار في العام 1883 في لندن بإيجاد وسيلة أو البحث عن إيجاد وسيلة بديلة للفصل في النزاعات. فنشأت هذه المحكمة لأنه طول مدة الفصل كان يسبب ضررا لأصحاب الحقوق من المتقاضين أو من المتخاصمين، ومن هنا جاءت فكرة تأسيس محكمة لندن كبديل لحل المنازعات. أعتقد بهيك بنكون غطينا بشكل كافي أهم المحاور والأبعاد في لقائنا اليوم أبناء الطلاب، واللي يهتم بالطبيعة القانونية لعملية التحكيم. أتمنى لكم كل التوفيق، وفقكم الله جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا.